السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم مقطع جديد او فيديو جديد من قناة عبد الله. طبعا اليوم جايب لكم هكر Clash of Clans 2017. هاي هي القرية والهكر مضمون 100%، وفي يعني تراس الجماعي، تراس العالمي جماعي، قبائل. ابي منكم شرط، لو تبون انزل الهيكر بتاعها ابي اشتراك. اول شيء الاشتراك، ثاني شيء ال comment، التعليقات، ثالث شيء ال like. مثل تبون اي، دقيقة ازعجتكم بالصوت، اي شيء هكر لكم مثل انتقام السلاطين، كل شيء تبون علموني بس. شفتم الهيكر مضمون طبعا، مهكر اللعبة، كل شيء يعني max، كل شيء max، تسوي اللي تبي. ابي منكم تكتب تحت بال comment تم عبد الله نبي هيكر كذا وكذا، مثل اي لعبة تبيه اكتب لي تحت وابشر، والله انزلها بقناتي. انا طبعا قناة راح ابدا من اليوم، راح انزل فيها الهيكرات وكذا. مثل راح ان شاء الله انزل هيكر Clash Royale او انا ضيعت والله، Clash Royale وانتقام السلاطين وكل شيء تبون، بس اكتبوا لي تحت. اذا وصلنا 50 like بهالمقطع ابشروا بهيكر Clash Royale وانتقام السلاطين. هذا الهيكر. طبعا اليوم جايب لكم الهيكر جنبك. طبعا الحين راح اسوي لكم مش جنبك، والله نضيع. تقدر تسوي clan، تعديلات وكل شيء، كل اللي تبيه. مثلا راح نسوي نغادر، اسحب على امه. مثلا راح تهجم على برج شربيت، شو اسمه، سربوت الظاهر. الحين راح نستخدم ستة عمالقة، عمالقة استغفر، ستة من golem، لا لا، نقول ثمانية، تسعة golem ضد هذه المساحة كامل، مو كله يعني، بهذا مساعدات الكثير وكذا، فهمتم؟ واحد، اثنين، ثلاث، أربعة، خمسة، ست، سبع، ثمان، تسع. راح نحط لهم تجميد هنا وهنا وهنا وهنا، وراح نحط لهم غضب كل مكان. انا قلت مساعدة الكثير يعني، بس تجميد، اسفة، I'm sorry، ما راح نحطه. والمعالج راح نحط معالج. خليكم مع المقطع والسلام عليكم. طبعا اليوم غطيت كله اصفر زي اللمبة، خل ما اشوف شيء. تشوفون انتم شيء؟ لا، انا لا ما اشوف. وش ذا؟ راح نضوي عليه. هذه كانت حلقتنا اليوم ومع السلامة.